عريس السما، الفنان اللبناني ابن بلدي ابن وطن الأرز، صاحب الصوت الجوهري اللي ما بيتكرر، الفنان الرائع صاحب القلب الطيب والحنون جورج الراسي. بدي اقول لك الله يرحمك، وانا لله وانا اليه راجعون، ونفسك بالسما. بالنسبة للناس اللي عم تتفزلك وتقول انه ما بتجوز الرحمة على المسيحي، انت ما بتجوز عليك السلام، انت واحد كافر، كلامك بيمثلك لإلك، كلامك ما بيمثل للاسلام، ولا كيف ما بتجوز الرحمة على المسيحي؟ وليه الله بيقول لكم تقعدوا محله، انتم بدكم تقعدوا تكونوا رحمن رحيم، بدكم تتحكموا بالله، بمشاعر الله، الله بيسامح، الله بيرحم، مين قال لك ما بتجوز الرحمة على المسيحي؟ وليه انتم شو الله خلقكم بدكم تعملوا فتنة بين المسلم وبين المسيحي هلا وقتها؟ وليه ارحموه، ارحموه للشاب، ارحموه لجورج الراسي، والله العظيم بكفي المأساة اللي مرق فيها، يا ويلكم من الله، مات مظلوم جورج الراسي، ولبعده بالبراد، ولبعده الدم على كفنه، وبعده الدم على ثيابه، ولبعده ما فل من هالدنيا، ولا حرام عليكم، ولك ارحموه من الاشاعات، لحلوا عنه، ولا انتم ما خصكم فيه شو ما بيعمل شو ما كاين، ما كان عم بيسرقكم، ما كان عم بياخذ شيء من جيبتكم جورج الراسي، لحلوا عنه، والله العظيم من امبارح انا مقهوره، من امبارح عم ببكي، منه مشكلتي هيدا، مشكلتي اليوم بدي ادعي كل اللي انا بحبهم واللي بمون عليهم، الكل بكره الاثنين يشارك بوداع الفنان جورج الراسي، وانا ما حالبس لك اسود. أنا ما حألبس أسود لأني ما لبست أسود وقت فلت أرزة لبنان الشحرورة صباح، لأنك أنت عريس السما يا جورج الراسي، وأنا من هون بحبك، بعرف طيبتك، بعرف نفسيتك. بدي أقول لنادين الراسي الله يصبر قلبك، بعرف حرقة قلبك على خيك، صدقيني دقتها أنا اللي بعرف حرقة القلب على الخي. الله يصبر قلبك، حترافقك الحرقة كل العمر لأخ سند. الله يرحمك. بتمنى من الجميع يشارك بكره بوداع العريس، عريس السما، الفنان اللبناني جورج الراسي. سبحانك يا الله، دخيل اسمك، لا اعتراض على حكم الله، بس الله بياخذ المنيح، بياخذ الحلوين، بيترك لنا الخرفانين شبعانين من الدنيا، عمرهم فوق 80، مستحلين هذا البلد، الله ما بيطلع فيهم، ما بياخذهم. جورج الراسي كان ضحية فساد حكام لبنان، يعني بالشو عليكم اوطاكم. نفسك بالسماء، والله يرحمك وبجوز عليك الرحمة، والله يرحمك، وإنا لله وإليه راجعون. ناطرينكم بكرة التنام بجبال.